كشفت لجنة العقوبات التابعة للاتحاد الأوروبي لكرة القدم يويفا رسميا مساء اليوم عبر موقعها الإلكتروني على الإنترنت عن عقوبة مدافع ريال مدريد سيرخيو راموس على خلفية البطاقة الصفراء التي تلقاها ضد أياكس أمستردام الهولندي، حيث أكدت اللجنة بأن المدافع سيرخيو راموس سوف يتم إيقافه لمدة مباراتين في دوري أبطال أوروبا لأنه تعمد الحصول على بطاقة صفراء ضد أياكس، وبذلك سوف يغيب راموس عن لقاء الإياب أمام أياكس الهولندي المقرر إقامته يوم 5 مارس المقبل على ملعب سانتياغو برنابيو، كما سيغيب عن ذهاب ربع النهائي في حال تأهل النادي الملكي على حساب أياكس. للإشارة فقط فإن مباراة الذهاب قد انتهت بفوز النادي الملكي بنتيجة هدفين لهدف خارج ملعبه، ويسعى الريال للدفاع عن اللقب هذا الموسم بعد الفوز به ل3 سنوات متتالية. أعلن نادي برشلونة عن تجديد عقد الظهير الأيسر جوردي ألبا لمدة 5 مواسم ليحسم الجدل الذي أثير حول مستقبل اللاعب. وكان النادي الكتالوني عبر موقعه الرسمي قد نشر تقريرا قال فيه: برشلونة وألبا توصلا لاتفاق حول تجديد العقد لمدة 5 مواسم وبشرط جزائي بقيمة 500 مليون يورو حتى صيف 2024. وأضاف: في الأيام المقبلة سنعلن متى سيتم التوقيع الرسمي على العقد الذي سيربط اللاعب بالنادي. يذكر أن ألبا يخوض حاليا موسمه السابع في برشلونة ولعب 282 مباراة وسجل 14 هدفا حتى الآن. أعلن نادي يوفنتوس الإيطالي الموقف النهائي لنجمه البرتغالي كريستيانو رونالدو هداف الكالتشيو من المشاركة في مباراة نابولي الأحد المقبل في قمة منافسات الجولة 26 من الدور الإيطالي لكرة القدم. وكان رونالدو قد تعرض لإصابة في الكاحل في تدريبات فريقه، وأشارت بعض التقارير إلى احتمالية غيابه عن مباراة فريقه المهمة ضد البارتينوبي. وأكد يوفنتوس في تقرير رسمي جاهزية اللاعب للمشاركة في المباراة بعد أن تلاشت مخاوف إصابة الكاحل التي تعرض لها، وتم إجراء اختبارات له على يومين لضمان جاهزيته للمشاركة أمام نابولي. ويغرد فريق اليوفي منفردا في صدارة الترتيب برصيد 69 نقطة بفارق 13 نقطة كاملة عن نابولي الوصيف.